الله معكم أحبائي. اليوم سنتحدث عن أمر هام جدا في مسار الحرب بين روسيا وأوكرانيا والسياسة الأوروبية. بدء المفاوضات الرسمية لانضمام أوكرانيا إلى الاتحاد الأوروبي. هذا ليس خبرا عاديا، بل خطوة تعتبر نقطة تحول في تاريخ أوكرانيا الحديث، خصوصا أنها ما زالت في حالة حرب. ما الذي حصل بالضبط؟ في الأيام الأخيرة أعلن الاتحاد الأوروبي عن افتتاح المرحلة الأولى من مفاوضات الانضمام مع أوكرانيا. هذه المرحلة تسمى الأساسيات، وتشمل ملفات هامة للغاية، مثل سيادة القانون، استقلال القضاء، حقوق الإنسان وغيرها من الأمور. بمعنى آخر، الاتحاد الأوروبي لا ينظر فقط إلى الاقتصاد، بل إلى شكل الدولة ونظامها السياسي. وفي نفس الوقت تم فتح مسار مماثل مع دولة أخرى هي مولدوفا. سبق وتحدثنا أن الملفين كلاهما يهما الاتحاد الأوروبي، ما يدل على أن الاتحاد يتحرك بشكل أوسع لتوسيع نفوذه شرقا. ولكن لماذا هذا الحدث مهم جدا؟ لأن أوكرانيا ليست دولة مستقرة حاليا، بل في حالة حرب مفتوحة منذ سنوات، ومع ذلك يتم قبولها في مسار تفاوضي رسمي مع الاتحاد الأوروبي. وهنا النقطة المهمة: الاتحاد الأوروبي لا يمنح العضوية بسرعة، بل عبر مراحل طويلة جدا قد تستمر 5 إلى 10 سنوات أو أكثر. لكن فتح المفاوضات يعني شيئا واحدا: أوكرانيا أصبحت رسميا داخل الطريق الأوروبي وليس خارجه. والآن ما الذي تغير حتى يتم فتح الباب؟ لفترة طويلة كان هناك عائق كبير كبير أمام أوكرانيا، وهو الخلافات السياسية داخل الاتحاد الأوروبي نفسه، خصوصا مع بعض الدول مثل المجر التي استخدمت حق النقد أكثر من مرة. لكن مؤخرا تم التوصل إلى تفاهمات حول ملفات هامة، أهمها حقوق الأقليات، خصوصا الأقلية المجرية داخل أوكرانيا. وبعد هذا الاتفاق لم يعد هناك مانع سياسي كبير من المجر أمام بدء المرحلة الأولى من المفاوضات. ولكن ماذا يعني الأساسيات في المفاوضات؟ هذا الجزء هو أهم جزء في العملية كلها، لأنه ببساطة يحدد: هل الدولة مؤهلة تصبح جزءا من الاتحاد الأوروبي أم لا؟ والاتحاد الأوروبي يريد أن يتأكد من 3 أشياء رئيسية: هل هناك نظام قانوني عادل ومستقل؟ هل هناك ديمقراطية حقيقية؟ هل حقوق المواطنين وجميع الفئات محمية؟ إذا فشلت الدولة في هذه المرحلة لا يمكنها التقدم إلى المراحل التالية. لذلك يمكن القول إن هذه المرحلة هي اختبار الجدية. وفيما يتعلق بالبعد السياسي للحرب، هنا النقطة أكثر أهمية: روسيا تنظر إلى هذا التطور باعتباره خسارة استراتيجية كبيرة، لأن دخول أوكرانيا في مسار الاتحاد الأوروبي يعني ابتعادها عن النفوذ الروسي، ارتباطها أكثر بالاتحاد الأوروبي، وتحولها تدريجيا إلى جزء من المنظومة الأوروبية. حتى لو لم تصبح عضوا بعد، مجرد بدء المفاوضات يغير التوازن السياسي في المنطقة. دون أن ننسى ما يحصل مع موضوع أرمينيا في جنوب القوقاز، وبالتالي كما تلاحظون هناك حركة واسعة لسحب بعض الدول من ما يسمى فضاء الاتحاد السوفيتي. هذه الدول التي كانت يوم تحت دراية الاتحاد السوفيتي لتصبح في المقلب الآخر. هل هذا يعني أن أوكرانيا ستنضم قريبا؟ الإجابة ببساطة: ليس قريبا. الانضمام الكامل يحتاج إصلاحات عميقة داخل الدولة، استقرار سياسي واقتصادي، إنهاء أو تسوية الحرب، وموافقة جميع دول الاتحاد الأوروبي. وهذه شروط صعبة جدا، لذلك قد يستغرق الأمر سنوات طويلة. لكن الأهم الآن ليس التاريخ بل الاتجاه، والاتجاه واضح: أوكرانيا تتحرك نحو الاتحاد الأوروبي خطوة بعد خطوة. ويبقى السؤال: لماذا الاتحاد الأوروبي يدعم هذا المسار؟ يرى أن دعم أوكرانيا يخدم عدة أهداف: تعزيز الأمن شرقي الاتحاد، تقليل التوتر مع روسيا، توسيع النفوذ السياسي الأوروبي، ودعم يمكن قول دولة تقاتل من أجل بقائها كما يعتبرون. كما أن أوروبا الاتحاد يعتبر أن سقوط أوكرانيا أو ابتعادها ابتعاده سيخلق فراغا استراتيجيا كبيرا في المنطقة. وبالتالي ما يحصل لا يعني أن أوكرانيا أصبحت عضوا في الاتحاد، يعني أنها دخلت رسميا في الطريق الذي قد يؤدي إلى العضوية.
طريق طويل معقد مليء بالشروط السياسية والاقتصادية، لكن الرسالة الأساسية واضحة: أوكرانيا لم تعد تنظر إلى الاتحاد الأوروبي كخيار بعيد، بل كهدف استراتيجي تسير نحوه رغم الحرب. برأيكم، هل تستطيع أوكرانيا إكمال هذا المسار والوصول إلى عضوية الاتحاد الأوروبي خلال العقد القادم، أم أن الحرب ستغير كل الحسابات؟ أتمنى من حضرتكم كتابة آرائكم في التعليقات، وشكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.